يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على وقفت عليك يا حاج، وقفت عليك يا فضيلة الشيخ. نور على نور والله. النبي الثاني يا مولانا. يا بني ايوه النبي. يا بني يا بني أقم الصلاة. وقفت عليك. الله يرضى عليك يا شيخ. أقم الصلاة. أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر نعم يا سيدي. واصبر